السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى نلقاكم الفيديو وانتم في أتم الصحة والعافية. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على مسألة الالتهابات اللي كتسبب لنا في التهاب الحلق والالتهابات اللي كتكون في الرئتين. لهذا غنعطيكم أحسن المكونات وطريقة العلاج وحتى الطريقة اللي غادي تستافدوا منها إن شاء الله، اللي غادي تعطيكم واحد النتائج جد إيجابية. فقبل ما نبداو ما تنساونيش في لايك وتابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد والقناه تزيد لقدام ان شاء الله. نبداو على بركه الله. فالالتهابات كيعانيو منها بزاف ديال الناس سواء رجال او نساء. لهذا فالمكونات اللي غنعطيكم ان شاء الله اللي هي اللي غتساعدكم على تجاوز المشاكل اللي كتعانيو منها في الجهاز التنفسي ديالكم، واللي هي توسيفونسيون وبيوفانيك 500 ملغ كومبريمي. فتوسيفون سيرو بفضل التركيبه ديالو اللي كتساعدنا على تخفيف اعراض الناجمه عن نزلات البرد والانفلونزا والحساسيه او امراض التنفس الاخرى مثل التهاب الجيوب الانفيه والتهاب الشعب الهوائيه، وكيساعد على تخفيف التهاب الحلق والانف. ويستعمل ايضا لتخفيف اعراض احتقان الانف والبلعوم المخاطي. اما بيوفانيك 500 ملغ فهو يحتوي على مادة فعالة تسمى ليفوفلوكساسين. فليفوفلوكساسين مضاد حيوي، وهو يعمل عن طريق قتل البكتيريا المسببة للالتهابات اللي كتصيب الجسم ديالنا. يمكن بواسطة ديال بيوفانيك معالجة التهابات الجيوب الأنفية ومعالجة الرئتين لدى الأشخاص المصابين بأمراض تنفسية مزمنة أو التهاب الرئة، ومعالجة المسالك البولية بما في ذلك الكليتين والمثانة البروستات في حالة الالتهاب المستمر. وطريقة الاستعمال كنعملو توسيفون عشقة في الصباح وعشقة في 12 وعشقة في الليل بعد الأكل. وبيوفانيك كنعملو حبة في النهار. مدة العلاج اللي كتراوح ما بين 5 أيام حتى ل7 أيام، وإن شاء الله غتلقاو النتائج اللي غادي ترضيكم. إلا عجبكم الفيديو ديروا لايك، تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، ونتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة، والسلام عليكم.